وين الفلاش؟ اي في فلاش. اصدقائي الاحباء الاعزاء، نحن الان في تقسيم. هاي روانو حبيب قلبي. هلا نحن حبيب الملايين حبيبي يا روان. هلا نحن في تقسيم. هلا رح نعمل لكم جولة هون بساحة تقسيم، حلوة كثير على فكرة. هلا بتشوفوا شيء رائع. هلا مشي هيك ابو شريك. روانو تعال نشوف هدول الفرقة الهندية. هلا هون شايفين العالم، شايفين الجو، شيء حلو كثير اليوم. ايه الطقس حلو، الجو حلو، كل شيء حلو. في هون عاملين مثل بيعزفوا وكذا وهيك. هلا بنشوف لحظة. ها وصلنا عند هدول العبيس. الله عليكي. هاي راح ننزلها على السنج، نعمل معها ديو. أبشي. هلا سمعناكم تركي، راح نسمعكم شيء ثاني حلو. ايوه هلا وصلنا على جماعة الهنود الحمر. فرجولي على هذا المطرب والكورس اللي معه. يا فنان، يا فنان انت، وهي الجمهور العظيم. وينو روان؟ روان لحظة. أوه. في اقبال، ها في جمهور، نعم الجمهور فرط. هنا عبد الغيط. عبد الغيط. وهي الشباب الدبيكه كمان هونيك. الله حي الشباب. فيديو لحظة شوي، هي شايفين هالباقة هي يا جماعة، هالباقات عفوا. ايه روحي. قول له بيأثر إذا أخذناها. ليه كله عم يتصور، كله عم يتصور عادي. عم يقول له فيديو. فيديو فيديو ليكو طلع انا مش بيأثر شوي. لا ما بأثر. قول له. هدول بهديكم اياهم لكل اعضاء ال group، ومعهم الشاب الحلو هذا تبع شو اسمه. شايفين؟ شيء حلو والله، شيء حلو. ايه هلا عم بقول شيء حلو، وحده واقفة وراي قالت لي ميرسي، يعني ما عم بقول لك الك. حلوين حلو. اي الله ليه شو هاد لطيف. روان يا شوف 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 والله والله. وانا والزهور احلى زهور. سيلفي والوردات خلفي، وروان وروان خلفي، حبايب القلب. شو هلا رايحين على شارع الاستغلال، الاستقلال، الاستقلال، بس كل شيء فيه نار غالي. مزبوط. wow، oh my God، oh my God، oh my God. شو هاد؟ لحظة. والله هذا هيك رايحين نفوت على السوق. سوق يا ابو شريك، سوق. كنت راح اقصر فيهم كثير. بطلنا نروح على السوق، كنا رايحين على السوق بس بطلنا لاسباب امنية وشخصية. والله العظيم عم نخاف من الانفجارات. إيه يعني بصراحة إيه بربي، وهذا السوق بالذات. وانا بالذات انا بكره عندي شغل ضروري ضروري ضروري. انا صار لي 3 شهور على فكرة عم بنطر هالشغل. اي والله. عرفت كيف؟ عم ينطر هاليوم بالذات. انا دافع دم قلبي بصراحة، عم بقول لكم اياها. يعني قديش كل المبلغ؟ ها؟ كل المبلغ قديش؟ كل المبلغ، كل المبلغ ايه؟ شي 6000 دولار يعني. صراحة انا معه 6000 دولار بس كرمال بكره. وبعد 3 ساعات من هلا رايحين على مطار اتاتورك. ايه رايحين على مطار اتاتورك لهالسبب هذا، لهالشغله هي. ايه بس ان شاء الله نتوفق، ادعوا لنا. ربي ييسر. حبايب القلب، الله حيوا الحسكه. حبايب القلب الحسكه، تحية للحسكه يا جماعة، هدول هن. وين هدول؟ تعال شوف. يا oh my God، بس عيب لك عادي ما في شيء. والله عملناه. فرجينا الفيديو. كيفك يا بتة؟ فرجينا الفيديو. من بعد تفكير طويل دخلنا على السوق اخر شيء على شارع الاستقلال. دخلنا ولا ما دخلنا معلم؟ داخلين بس خايفين والله. داخلين. هذا لا خايفين، خايفين لابوي يرقطنا هون. ليك ليك سوق حلو كثير طويل، اطول من شهر رمضان. عم صور روان، عم صور، فرجينا الكاميرا يا روان الجديدة. هاي الكاميرا الحديثة. تعال ناخذ صورة. صور وما ضل شحن، عم نشحن على البطارية. ليك البطارية شايفين؟ رايحة تخلص البطارية. خلص ايوه. ايه لانه عم تشحن و لا لا شغال وكذا. 5 دقايق بس، 5 دقايق. ايش اسمه؟ يلا 5 دقايق ابو شريك. بس الشارع هيك هذا حلو. خلص ما صورته؟ حاج يلا حاج. oh my God. هلا هلا نحن باول الجسر. هلا هلا لحظة شوي اشوف. شغال الدبش. اذبح اذبح اذبح. الله حيا جماعة الأكراد، الله حيا روانو. كمان لعيون شباب حلب وصبايا حلب، هذا من أجمل تحية وسلام. هلا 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 عشو، روح ادبك ادبك ادبك. والله بتعرف تمسك الاول. عشو يلا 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 يلا. اخلع. الله حيو شغال الدبش. صور صور. يلا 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 يلا. هلا هلا هلا. طيب اوعى على ورانا. الله حيا شباب الاكراد. خالصين، خلصت حفلة. هلا هون كان اخر مطافنا عند الطربوش، طربوش عفوا، اخر المطاف. الساعة هلا حاليا 3:30 بالليل. اكلنا وجبة شاورما انا وروان. روان نكت الشاورما من قلب الخبز، اكل الشاورما حاف وخلى الخبز والبطاطا. انا نص على نص يعني، ماشي الحال هيك، عرفتوا كيف؟ هاي هيك خلصنا اليوم الفلوك الساعة 3:30. طالعين هلا على المطار، ما بعرف اذا بصور بالمطار لانه بيخلص الشحن. خلصت، bye bye. اصدقائي حبايب قلبي، وهي نحن بالمطار قدرنا نصور هيك فيديو صغير، وكنا عم نعمل مساج. ليكو عم نعمل مساج، روان عم يعمل مساج، انا عملت فصفص لي عظامي، قلت التوبه ما عاد عيدها ابدا. هلا نحن بقلب المطار ناطرين شخص عزيز علينا كتير رح يجي، ايه لسه بده شي ساعة ونص ليوصل، فلنشوف شو رح يصير معنا. فهذا اخر فيديو، بدي ودعكم، تحياتي لكم و bye bye. بالفيديو انه ظهره ما عم ينمسك. شو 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 ما وقفته، ما وقفته لسه شو؟ هذا روان جلده سميك، يعني ظهره ما بينمسك معه، هذا تبع المساج. فمشكلة عم بيعاني هو، الكرسي عم بيعاني منه، عم بيقول له كرمال الله اعتقني. اخ منك يا روان. لا والله الكرسي تبعي هاد، هذا الكرسي كان تبعي اللي عملت عليه مساج، فصفص لي عظامي يحرق اخته. على كل يلا بدكم شيء. وهي المطار، هي قاعة الانتظار هون، هي قاعة الانتظار، هي هون كمان قاعة انتظار، كله هون. المهم فنحن هلا ماشيين، و bye bye.